السلام عليكم. كنشكر جريدة أونلاين اللي لبات لي النداء وجات عندي باش نشرح لها الموت ديال ولدي كيفاش وقع لها، وكنشكرها بزاف بزاف لان الناس كذبتني، كاين اللي كيكذبني وداروا يردوني هبيله. واش دخلت عليكم بالله كاين شي ام كتكذب على ولدها؟ فهاد الشيء هذا انا راني كنت شرحت اولا بان هاد الولد اللي عطاني هاد المعطيات ما كنعرفوش، تلاقيته صدفة، والصدفه اللي تلاقيت به الولد حكيت له، ماشي حكيت له هو، الصديق ديالو كنهضر انا وياه على واحد الموضوع اخر، صدق قال لي عطي الرقم لهذا الولد، عطيته الرقم للولد بطبيعة الحال، عطيته الرقم كما قلت يومين. جا هذا الولد عندي وقال لي اتصل بهم، قال لهم عيطوا لها، مشيت قال لي شكون فلانه شكون فلان، مشيت قلت له فلانه مولات الرقم الهاتفية اللي كانت يعني هي مولات هذا الرقم، وقال لي هاد الناس راهم قتلوا لك ولدك. بقيت كنغوت، بقيت كان ما نكذبش عليكم، الولد قال لهم انا ما غاديش نكمل معها الهضرة، انا غادي نمشي حتى من بعد. فعلا الولد مشى، بقيت كنغوت، ما تيقتش. كانت اكبر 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 صدمة انك تدفن ولدك 10 شهور، بغاة الله داه الله، صافي اقتنعت داه الله، وكتكتشف ان ولدك مات مقتول. قولوا لي عباد الله، هاد الولد ديروه ولدكم، واش هاد الولد الا كان ولدكم وتسمعوا ولدكم مات مقتول واش تربعوا يديكم ولا تهضروا؟ انا مشيت هضرت، مشيت التجأت للقضاء، التجأت واش غادي نقول لكم؟ بقاو لي غير حوايجي غادي نقلعهم، بقى نجري في الزنقة. هاد الولد عطاني واحد المعطيات، عطاني كيفاش دخل التليفونات، عطاني كيفاش دار باش يعرف الحقيقة، عطاني اوديويات كيقول فيهم بان الولد كيقول له فلان، نعاود نكررها واخا راني غادي نختصر مع هاد الجريدة، كيقول له فلان انايا راني ديك الكنينه درتها لتوفيق ودرتها له في القهوة، والقهوة في السعدوب. كيقول له اصاحبي ديك البنت ما تكلفهاش، وهاد البنت اللي ما يكلفهاش هاد الولد خصو يحضرها لي بعدا. شكون هي هاد البنت اللي ما يكلفهاش؟ ما تكلفهاش راها فضحتنا. وكيقول له اصاحبي الكنينه راها في السعدوب، كيقول له صاحبي ما اتفقناش هكا، انا ما حسابليش غادي نوصلوا لهذا الشيء. اصاحبي لو كان تشوف الولد راك غادي تهبل، الولد راه في واحد الحالة يرثى لها، انا غادي نخوي وجده كاملة. كيقول له اصاحبي سير تجري تشوف الولد، الولد راه توفى. اصاحبي واش نقول لكم كثرة الاوديويات اللي عندي. والسيد الاخر كيقول له ما تخافش اصاحبي انا غادي نديك للخارج، اصاحبي اللي بغيتها نديرها لك. اصاحبي كيقول له شوف انا يا اختك كي غادي تعطيني داك الدواء غادي نديرو له، وهذا الدواء واش هو؟ الفاليوم. انا نقول لكم سميت الدواء، وزيد الدوايات الاخرين اللي كانوا يجبدوهم من جوجل. والسيد اللي عطاهم الدواء اللي تجبد من جوجل، السيد كان يجي عندي للدار وكان كيتعامل عندي في الدار وكان كيجمع معايا الدار، كان كيجي لي السراجم نغسلهم. وهو اللي قال لي الولد اللي عطاني هاد المعطيات، قال لي هو اللي قال لهم جبدوا هاد الحوايج من جوجل. واش هذا حق ولا باطل؟ قتلوا لي ولدي، عطاهم من جوجل. وهاد الولد المهم غادي غير نختصر لكم، هاد الولد نهار اللي بغى يعطيني الفيديوهات شدوه البوليس، مشينا للبوليس قبضوه البوليس. المهم 3 ايام بقى عندهم. منين خرج انا منين خرج سقت الخبر، مشيت عنده للدار قلت له واش هاد الخدمة اللي درت، علاش تكذب، علاش دير هاد الشيء، علاش توصلني لهاد المرحلة؟ قال لي انا ما وصلتكش، انا عطيتك الحقيقة، روحي تجري كيفاس ولا في الناظور. هاد الناس عندهم نفوذ، هاد الناس راهم ما كيخافوش، هادي عصابة، راني هادي عصابة، انا ما حسابليش دايرين هاد الناس هكا. قلت له واش راك تقول؟ قال لي كيما راكي تسمعي. من ديك الوقيته نقول لكم وقيله 7 شهور ولا 8 شهور ما بقيتش مذكره، حتى جا عندي نسيبي للدار وقال لي بلي داك الولد اللي راكي متعنيه به راه في الحبس. الولد اصلا ما كانش في الحبس، انا شفتو في الشارع وشفتو في شي قهوة، ولكن ما هدرتو ما هدرني، لان الشرطة قالوا لي ما تهضريش معاه خليه في التقار. بعدتو فعلا، ولكن من شهر فاش تقبض الولد، من شهر 7 7 7 7 7 فاش تقبض حتى 2024 حتى 3 شهر 5، هذا الولد غادي تدخلوا التليفون ديالو وغادي تعرفوني ما اتصلت به ما اتصل بيا، ولكن نسابي والاصدقاء ديالو كانوا الاصدقاء ديال ولدي كانوا كيتصلوا بهذا الولد، عطاني حوايج كانوا كيتصلوا بهذا الولد. وغادي ديروا الخبرة اللي كنقولها ونعاود. عباد الله، انا ما طالبه حتى شي حاجه، طالبه الخبرة، التليفونات القدام اللي كانوا عندهم والنوامر القدام اللي كانوا عندهم. والولد قال لي التليفونات القدام والنوامر كلشي راهم بدلوه. قال لي انا راني، قال لي عطيت للبوليس غير تليفون فيه جوج نوامر ولا ثلاثه، قال لي ما لقاو فيه والو، ما غاديش يلقاو. قال لي طلبي وزقي على الخبرة باش تعطى لك الخبرة باش تشوفي النوامر. وكنزيد نقول لكم حاجة اخرى باش تعرفوا بلي هذا الولد كاع الارقام ديالو، كاع النوامر ديالو اللي عطاهم لي وكان يهضر معايا بيهم وكان يتصل معايا بيهم، غادي بغيتهم في الخبرة يفوتوا. بغيت تعميق البحث، بغيت تعميق البحث. عباد الله، راني ما كنطلبش المستحيل. واش بغيتوني نرمي حوايجي؟ ما كنطلبش المستحيل. تعميق البحث في المكالمات ديال هذا الولد معايا انايا، واش كان يقول لي، واش هو اللي كان يقول لي ولا انا كنت نقول له. ما يمكنش هذا الولد غادي ينزل عليه وحي نتاع les conversations ونتاع الفيسبوك. الفيسبوك عباد الله راه ما كيتبدلش، التاريخ نتاع الفيسبوك ما كيتبدلش، واللي عنده الفيسبوك وكيعرف هذا الشيء راه غادي يفهم بان هذا الشيء قديم. كذبوا، كلشي كذب. قضية التحقيق عطى الادانه من بعدها مشاو كذبوا. واحد قال اللي كان يجي عندي للدار قال كذب، قال سيدي انايا ما عندي حتى صله كتربطني بهذا الشيء، وهذاك حناه كتجي لهذوك. وقال انا ما مزوجش وهو عنده جوج نساء ما مطلقينش، بجوج نساء عنده. يلا هذه واش هذا حق ولا باطل؟ انا هادشي كامل ما كيهمنيش. اللي بغاو يكذبوا يقولوا اللي عجبهم. هذا الولد قال هذاك ذكاء اصطناعي. قولوا لي عباد الله، واش عمركم شفتوا الذكاء الاصطناعي الصوت كيهضر؟ هذاك الولد اللي كيهضر في التليفونات وقال باللي هو كيعرفو وانا كنعرفو، بغيتو يحضروا من السما من الماء يحضر ذاك الولد ونشوفوا الصوت نتاع ذاك الولد، واش فعلا ذكاء اصطناعي، واش فعلا هذاك الولد اللي كيهضر نفس الصوت ولا ماشي نفس الصوت. بغيتو يورينا كيفاش دار دخل وجبد ودار هذا الصوت، وكيفاش دخل الفيسبوك ديال السيد اللي راه عارفني على من راني نهضر ودخل داك الصوت. بغيت كلشي هذا الشيء. انا كندبر على كنقول بغيت تعميق البحث. انا كنطلب سيدنا والله يشافي سيدنا، وكان عندي الثقة الكاملة في القضاء، ماشي غير كامله، فايته الثقة الكاملة في القضاء. بغيت تعميق البحث، ما كنطلبش المستحيل، المستحيل عمره ما نطلبو. ولدي مات، انا راني محروقة على ولدي، انا اللي كنموت عرق بعرق، ويصدق هذا الولد يخرج من المحكمه، دار المحكمة بحال، وسمحوا لي على هذه الكلمه، دارها بحال اللي راه داخل المحلبه وخارج. كذب هنا قال الحقيقة عند قضية التحقيق، قال الحقيقة في المواجهه، دار لهم قضية التحقيق الادانه، مشى للجهة الاخرى قال لا هذا الشيء غير كذوب. واش هذا حق ولا باطل؟ ويخرج يبقى يدور عليا في الزناقي. واش بغاو يدخلوا عند هذا الولد ويدخلوا التليفونات ويشوفوه واش كيدخل في التليفونات ولا ما كيدخلش. وانايا سجلته وغادي نقول لكم انا سجلته لان كذب في الاول، وباش غادي نحمي راسي وباش نبين للقضاء بان هذا السيد ما هذا السيد عطاني الحقيقة بالتسجيل. لو كان ما سجلتوش حتى واحد ما يعقل عليا، وسجلته وحتى واحد ما يعقل عليا وحتى واحد ما سمع لي. درت تفريغ للسيديات، درت تفريغ لكلشي. الناس راها كتدير في les commentaires كيقولوا لي علاش ما حطيتيش هادشي. كلشي حطيته، عندي الشهود، عندي كلشي، وعندي معطيات جداد، عندي معطيات جداد كيهضر داكشي اللي قالوا لي وداكشي اللي راه عندي في الوقت المناسب غادي يبان. وما كيكذب حتى شي واحد، ما كيكذب حتى على شي واحد. انا اللي كنبكي لداخل، وما الدموع نتاع برا راه يبكي اي واحد، وما كنحلفش ما غاديش نأدي يمين الله على الكذوب. الا شي واحد غادي يأدي يمين الله غادي يأدي على الكذوب. كلشي كذبوا وعادوا زايدين. ملي كنجي داخله المحكمة كل واحد فين كيعاير فيا. ونزيد لكم حاجة اخرى، السيدة قالت بانني انا هاد الولد كنت تلاقى معاه في l'hôtel هنا في وجده، كنت تلاقى معاه في l'hôtel. واخا لا بغيتي ديري لي كي سميتو، انا غادي نجيب la carte nationale وغادي نشوفوا هاد l'hôtel اللي كنت ندخل له. ياك اي l'hôtel في وجده عنده كاميرات، باش ديري التشهير وتقولي بلي انا كنت ندخل لوطيلات، غادي تجبدي لي تجبدوا لي كلشي لوطيلات فين كنت تلاقى انا وياه. السيد كان كيجي عندي وكان يحكي لي وكان يهضر معايا وطلب معايا، وطلب مني يمشي معايا المحامي ويقول المحامي الحقيقه، ومشى معايا في رمضان. وفي رمضان عاوتاني هذا الولد نقول له كان مدوخ، ما كانش مدوخ، مشى معايا بالارادة ديالو وقال لي ضربتني طوموبيل، وراه عندي مازال التصويره ديالو مصور بان في الحنك ديالو مضروب. شكون ضربو؟ الله اعلم بعلمه، انا ما كنتش معاهم، ولكن انا بغيت هذا الولد يحضر ويقول الحقيقه. ونزيد لكم حاجة اخرى، واحد في الصحاب ديال ولدي انا ما دعيتوش، هذاك كان كنت نقول له اجي انت ديه وردو. ونهار اللي مشاو داروا المحاضر قالوا بلي هذاك السيد فيه الزهايمر. كي داير هاد الزهايمر؟ قلت لهم كيفاش فيه الزهايمر؟ السيد يضل عندي، واش اللي يسوق الطوموبيل فيه الزهايمر؟ واش اللي يخدم فيه الزهايمر؟ عباد الله، بغا انا غادي شفتوا، انا راه ما نكذبش عليكم، انا غادي نبقى نتمشى ونهضر في الزنقه، بصح ما غاديش نهضر هبيله، لا، بعقلي بعقلي. وانا كنطالب وكنزيد نطالب وكنزيد نطالب تعميق البحث في هذا الشيء. ما نكذبش عليكم، بغيت تعميق البحث، ما بغيت والو، ما كنطلب والو. هذا الشيء اللي غادي نقول لكم، وراني نبكي الدم، سمعتوا؟ كنبكي الدم. هذا الشيء اللي صرا لولدي توفيق اللويزي الملقب بوبو. توفيق الناس راه مات بالسموم، مات بالسم. انا ولدي دفنته، ما كنتش عارفته باش مات، مات بالسم. عباد 10 شهور، واش بغاو يهبلوني؟ 10 شهور ولدي مات. علاش يديروا له هكا؟ علاش يحرموا لي ولدي؟ علاش؟ وباقي الان نمشي للمحكمه، ما يخليو ما يمردوا فيا، ما يخليو ما يعايروا فيا. سكتوا، انا سكتوا، ما تهضروش، كل واحد واش تيقول، وكندير راسي ما سمعتش، كندير راسي ما سمعت حتى كلمه. علاش؟ ومازال كيهدوني. انا منين ما مشيت نتلاقاهم، نقسم لكم يمينا تصرا فيا خمشه. هما هاني كنقولها قدام اللي يبغي ولا يكره. عباد الله، كان بغيت حق والدي، بغيت حق ولدي يبان، بغيت الخبرة في الدرك، في البوليس، في كل شيء الخبره، بغيت الخبره، بغيت تعميق البحث في التليفونات، جميع النوامر ديال هذا الولد وال numéro ديالي، ملي كان يعيط لي وكان يقول لي، واش انا كنت نقول ولا هو كان يقول؟ بغيتو هكا تسمعوا، هاني سمعتها لكم باش بغيتو نسمعها لكم. وعندي مستجدات اخرى اللي غادي نحطها وما كنكذبش، وعندي شهود، عندي شهود. ونزيد لكم حاجة اخرى، كانوا يعيطوا لواحد الشاهد جوج مرات هما يعيطوا له، ومنين بدا الصح مشيت نجبد السيدعه باش نديها للشاهد، ما كانش اللي عيط للشاهد، وما كانش اللي داها فيا، وما كانش اللي سمع لي، وما كانش اللي خلاني حتى نهضر. علاش ما يخلونيش نهضر؟ واش درت لهم؟ عندي الحق نهضر، ماشي نهضر جوج دقيقة وروحي تقعدي. عندي الحق، عندي اوديويات. راه عباد الله، واش بغيتوني نعطيكم؟ الهضرة تاع الولد كلشي سجلتها، ومن يخرج من البوليس حتى لاخر لحظه، كلشي داك الولد، حتى مشينا لعند قضية التحقيق، كلشي حكاه لي، كلشي قالوا لي مع من خدموا، واش تداروا، فين مشاو، واش تدار. دخلوا له التليفونات، غادي كلشي الارقام نعطيهم لكم. وكنقولها لكم ونعاود ونعاود ونعاود، بغيت الارقام القدام ديالهم وبغيت التليفونات القدام ديالهم. والولد قال لي ها ال lien كي كنت ندير ندخل، انا ما كنعرف ال lien، ما كنعرف. يدخلوا عندي، يلقاو عندي شي حاجة من هذا الشيء، يفتشوا في تليفوني، يلقاو شي حاجة عندي في هذا الشيء، هاني شكون اللي كان يتصل بالاخر. ولكم جزيل الشكر. وش نقول لكم، حزموا ولدكم هذا الولد، وخصكم تعرفوا باننا ماشي راني شي وحده اللي جاية من كيقولوا له، حتى انا مغربية وعندي la carte nationale. وكنقول لكم باللي باغية تعميق البحث، هذا الشيء اللي كنطلبوه ونعاود ونعاود. انا ما خايفة حتى شي واحد، كنخاف من الله سبحانه، والتهديدات ما نخافش منهم. باش تقول لي هي الحبيب بيس ويجي اخر يقول لي دخلي للحبس، الا هما عندهم سوارة الحبس، سمحوا لي على هذه الهضره، اذا هما راه عندهم كل شيء في يدهم. هذا هو اللي بغيت نعرف، وهذا هو اللي بغيت نوصل لكم. الولد ديالي قتلوه، هذا الولد يجي هو يقول كي داروا له. ونزيد لكم حاجة اخرى، ياك قال هذا الشيء دار الذكاء الاصطناعي، يجي يورينا كي دار دخل. بغيتها في المحكمة قدام كلشي يتفرجوا الناس، كي دار دخل وكي دار هذا الذكاء الاصطناعي، وكي دار وكي دار وكي دار ذكاء اصطناعي، وخرج يدور برا في الزنقه، وانا مفقوسه نهار نهار، وانا غادي نهبل. سمحوا لي وشكرا بزاف، وسمحوا لي والله يجازيكم بخير.